سلام les biologistes, j'espère que vous allez bien, ان شاء الله تكونوا en bonne santé. قبل ما نبداو le cours تاعنا حبيت نعطيكم quelques points ونجاوب على بعض الاسئلة الصغار اللي راهم غير يتعاودوا لي. الحاجة الاولى هو وقتاش ديروا ال présentiel. ال présentiel راهو رايح يكون à partir من le 4 ماي باذن الله. كيما نقولوا رواحوا الانستغرام تاعنا Scientia Education، نخليو لكم les liens تاعهم وكامل les contacts تاعنا نخليهم لكم في la barre d'informations. هذه la question الاولى. la question deuxième هي انا راني حاب نشترك في les formations تاعكم كامل، شحال راهم يديروا، كيفاش نقدر نشترك et cetera. نافيشي لكم لهنا واش عندنا comme formation. bien sûr pour les L1 ولا les L2 عندنا كاع les modules، le prix تاعهم راهم réduction à 50%، donc عندكم 75000 تديو le programme تاع le module اللي راكو حابينه من الاول للاخر. هذه هي الحاجة الثانية. الحاجة الثالثة ce qui concerne جميع حاجة تاع les cours en ligne les gratuits ولا راكو رايحين تلقاوها في ال groupe تيليجرام اللي راني رايحة نخليهم لكم كامل الروابط في la description. ارواحوا التحقوا بينا، تشاركوا، que ce soit حبيتو les formations اللي يكونوا payantes، que ce soit حبيتو les formations اللي راهم رايحين يكونوا gratuites. المهم نتوما روحوا للانستغرام تاعي وروحوا للتليجرام، التحقوا بينا ومرحبا بكم، تاخذوا وتدوا جميع حاجة تسحقوها من ال présentiel لل en ligne لل enregistré لل live. التحقوا بينا برك، هذا واش ديروا والباقي علينا. donc voilà، merci et bon courage. Voilà, هكا راهو ي enregistrer. سلام les biologistes, j'espère que vous allez bien, ان شاء الله تكونوا en bonne santé. مرحبا بكم في la révision اللي رانا رايحين نديرو فيها généralement TP botanique. رانا رايحين نبداو من TP numéro 1 ونروحو حتى ل TP الاخر، ومن بعد نحلو مع بعض quelques exercices، تحبوا تسميوهم quelques questions، تحبوا تسميوهم كيما حبيتو تسميوهم سميوهم. تحضير les examens الله يسهل. عندي quelques remarques لازم نقولهم لكم قبل ما نبداو. الحاجة الاولى est que TP botanique 60% حتى ل 70% منه هو حفاظه، donc ردوا بالكم انكم ما تكونوش حافظين، surtout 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 تبداو ب les espèces اللي كانوا يحطوهم لكم في la fin تاع la classe كيما كنتو ديروا في zoologie. La classification, elle est importante. Après, كاين des espèces اللي يطيحوا، كاين des espèces ما يطيحوش. D'ailleurs, في le groupe Telegram هدايا اللي راكو تقراو فيه، راني درت لكم كيما نقولوا un PDF اللي فيه les espèces. Après نتوما خيروا اللي داروهم لكم les profs حفظوهم، اللي ما داروهمش éliminez وهم. هذه الحاجة الاولى. الحاجة ال deuxième اللي نوصيها لكم في TP botanique est que على الاقل عرفوا le programme تاعكم s'il vous plaît وما تلفوش. surtout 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 اللي راهم يقولوا لي درنا gymnospermes ما درناش، درنا cycadophytes ما درناش، coniférophytes ما درناش. تبعوا معايا s'il vous plaît. عندكم ال TP الاول نحن متفقون انه باب الزوار يديروا les algues les champignons. هذا العام نحاولكم les champignons. Je pense que كامل vous êtes d'accord في هذه العفسة. كاين كاش section ولا بنادم يقرا في كاش section قرا معانا، راهو معانا دوكا ودار les champignons؟ قولوا لي s'il vous plaît. Allô s'il vous plaît. Non, apparemment كامل درناش. Très bien. دوكا مور ما كملنا le TP 1 واش فيه، دوكا نروحو لل TP numéro 2. TP numéro 2 كامل اتفقتوا، ما جاش واحد قال لي بلي ما درناش les bryophytes les ptéridophytes. Donc le TP numéro 2 c'est les bryophytes les ptéridophytes. دوك نروحو TP par TP نقول لكم العفايس les importants لازم تحفظوهم. دوكا نروحو لوجه الخلاف. ال TP numéro 3 اللي داروهم لكم في la fac، هاوليك TP numéro 3 apparemment داروا لكم فيه les gymnospermes وداروا لكم فيه les angio، ياخ بحيث نتوما لازم تكون على بالكم باللي les angiospermes ينقسموا ال monocotylédones وينقسموا les dicotylédones. Par contre les gymnospermes راهم رايحين ينقسموا les cycadophytes et les coniférophytes. صافي واش راهم يقولوا لي les étudiants؟ قول لهم درتو les gymnospermes، يقولوا لي ايه درناهم. درتو les cycadophytes coniférophytes؟ لا لا ما درناهمش. وهما ما على بالهمش باللي les cycadophytes et les coniférophytes هادو هما نفسهم les gymnospermes. Donc ردوا بالكم هاد العفسة. ورانا متفقين و la plupart قالوا لي que ما درتوش les monocotylédones. Donc est-ce que كاين كاش واحد؟ ال prof تاعو قالت له ضد هاد العفسة ولا ضد هاد الترتيب اللي راني نهضر عليه. متفقين que كاين 3 TP. في TP numéro 1 نحاو les champignons، TP numéro 2 les bryophytes، les ptéridophytes، TP 3 les gymnospermes، les angiospermes، بحيث في les angiospermes خلاو les dicotylédones ونحاو les monocotylédones، وفي les gymnospermes قريتو les cycadophytes، les coniférophytes. دوكا اللي راهو جايب الخبر، اللي ما راهوش جايب الخبر، قولوا لي est-ce que كاين كاش عفسه راهي مختلفة فيما بين les sections ولا زادتها غير ال prof تاعو ولا يقول لي باش نعرفوا كيفاش نكملوا le cours ديالنا. درنا les mono. حنا درنا les mono. Voilà، كاين اللي ما داروش les monocotylédones carrément، وكاين اللي دارتهم لهم brièvement، وكاين اللي قالوا لهم ما نديروها لكمش بصح نتوما تحفظوها. كل واحد يتبع ال prof تاعو. في هذه الحالة ما نقدر نقول لكم انايا حتى حاجه. Est-ce que le partage راهو عندكم؟ Oui، راهو عندكم، très bien. Est-ce que انا متفقين حتى لهنا؟ نقدروا نديروا la révision تاعنا على هذا الاساس؟ Oui madame. Oui، تفضلي. ما سمعتش. احنا في gymnospermes درنا غير les coniférophytes. Voilà، هم يبانوا. هذا ما كان. Donc voilà، donc نقول لك علاش دارت لكم بالك غير les coniférophytes. بالك وكان تروحي les angiospermes تلقايها دايرت لك، ولا ال prof تاعك دارت لك غير dicotylédones، شغل خداو exemple ما دارهمش في زوج. Par contre في le cours، s'il vous plaît، par contre في le cours ردوا بالكم et que هادو كامل ديروهم، وديروا في بالكم نقطة واحدة اخرى راني نوصيكم فيها باش تروبوزيو. ما راكوش تقراو TP botanique هكاك برك، ديروا في بالكم باللي هذا هو ال programme تاع le cours تاني. معناتها واش راكو تحفظوا دوكا، واش راكو تحلوا les exercices دوكا، نفسه راهو رايح يتعاود في ال cours. معناتها راكو توجدوا روحكم automatiquement لل cours. طلعتوا le TP، مرحبا اهلا وسهلا، ماذا بينا. ما طلعتوش le TP، ديروا في بالكم باللي راكو تحفظوا l'examen، مازال عندكم une chance واحدة اخرى تاع نفس هاد les infos راكو رايحين تعاودوهم l'examen برك. كيما les champignons تقراوهم، كيما اللي نحاولوا ال monocotylédones في ال cours يدير ال monocotylédones، اللي نحاولوا par exemple les cycadophytes في le cours يدير les cycadophytes، et cetera et cetera. Donc هذا هو le programme pardon de cours تاعك. هيا نبداو باش ما نطولوش، وكل ما نتفكر remarque نقولها لكم. دوكا نروحو نبداو ب révision تاع les algues. واش لازم تحفظوا؟ الحاجة الاولى لازم تحفظوا، bon ماشي غير في les algues كامل، les caractéristiques، وشنو هما الصفات اللي يفرقوا لك ما بين الوسمو الاول، ما بين l'embranchement الاول وال deuxième وال troisième et cetera. بما معنى انه لازم تشفاو على les caractéristiques généraux. C'est bon، هذه الحاجة الاولى. الحاجة ال deuxième لازم تعرفوا les espèces اللي عندكم المشهورين في chaque TP. كيما في le TP تاع les algues، الحاجة المشهورة est que عندكم Ulva lactuca، l'espèce هذه. Bien sûr كي نقول لكم تحفظوا l'espèce تحفظوا la systématique تاعها، وكي نقول لكم la systématique واش راني دايرت لكم في ال résumé، واش راهم يقولوا les profs في ال résumé، c'est الملخص المفيد. Bien sûr نتوما في ال PDF تاع les espèces ولا classification تاع les espèces راكم رايحين تلقاوها détaillée على هذه. Mais les profs généralement كيقولوا لكم la position systématique، la plupart اللي راهم رايحين يتبعوا ال programme راهم رايحين ينوتيوكم غير على هاد الثلاثة. Donc تعرف باللي ال Ulva lactuca تابعه les algues vertes، تعرف باللي تابعه l'embranchement تاع les Chlorophyta، وتعرفوا باللي elle appartient la lignée verte. Donc هادو هما العفايس اللي شغل ما تقدروش ما تعرفوهمش. Donc هذه الحاجة الاولى. L'espèce deuxième c'est Corallina mediterranea. L'espèce troisième c'est Cystoseira sp. وكل وحده فيهم bien sûr لازم تشفاو على اهم النقاط الاساسية في la position systématique تاعها. انا واش نطالبكم انكم كي تروحوا لل PDF تاع les espèces تحفظوا la classification bien détaillée تاع هاد ثلاثة les espèces اللي تابعين les algues، parce que on est sûr que يطيحوا. معناتها راني هذا هو الاقتراح الاول تاعكم. عندك الوقت bien sûr احفظ la position systématique اللي هنا. كان عندك شوية الوقت زيادة احفظ la position systématique ولا la systématique bien détaillée اللي راهي كاينه في ال PDF تاع les espèces. عندك الوقت شوية زيادة احفظ الباقي تاع les espèces من غير هاد الثلاثة اللي راني حطيتهم لك لهنا في ال résumé. هكذا نروحوا من المهم للاهم على حسب الوقت. ياك. Très bien. الحاجة ال deuxième اللي لازم تعرفوها est que la différence بين la morphologie تاع هاد les espèces، بحيث لازم تعرفوا باللي la morphologie تاع Ulva lactuca c'est un protothalle. معناتها la morphologie ça veut dire l'appareil végétatif ولا الجهاز اللي يخضوري ولا الجسم تاع هذا النبتة كيفاش داير. Après عندك ال Corallina mediterranea، عندها الجسم تاعها نسقيولو cladome ولا l'appareil végétatif cladome، هي bien sûr و Cystoseira sp. دوكا هنايا تجيو تبوزيو لي une question: يا سيهان، quelle est la différence ولا وشنو هما les types، ياك؟ وشنو هما les types تاع الوسمها تاعنا تاع l'appareil végétatif؟ لازم تعرفوا باللي l'appareil végétatif تاعكم هاي ليك appareil végétatif. Pardon, je m'excuse، دقيقة برك. عندنا appareil végétatif. L'appareil végétatif راهي رايحة تنقسم الى زوج اقسام، يعني الجسم تاع النبتة تاعك n'importe quelle espèce عندك راهو رايح يكون يا اما thalle يا اما راهو رايح يكون cladome. يا سيهان، quelle est la différence entre les deux؟ لازم تعرفوا باللي le thalle c'est une، استغفر الله، thalle ولا كيما نقولوا cormus. Cormus. Très bien. عندك le thalle ولا ال cormus تاعك، c'est des types تاع l'appareil végétatif تاعك تاع les espèces. دوكا اذا كنتو في ال thalle، ça veut dire هذا النبتة ما فيها ni tige ni feuille ni racine، ياك؟ كيما راكو تشوفوا لهنا، c'est حرفيا واش راكو تشوفوا لهنا. Est-ce que هنا راكو تشوفوا ورق؟ Non. Est-ce que راكو تشوفوا الشكل تاع ساق؟ Non. Est-ce que راكو تشوفوا الشكل تاع جذور؟ Non. C'est هي عبارة عن نبته عندها شكل خاص بها. Donc هنا كي ما كاش ni tige ni feuille ni racine، نقولوا هنايا باللي l'appareil végétatif هذه c'est un thalle. C'est bon, très bien. اما ال cormus، c'est نهار تلقاو tige وال feuille وال racine. نهار تلقاو tige و feuille و racine، تعرفوا راكو باللي في ال cormus. قولوا لي s'il vous plaît، est-ce que عندكم كاش اضافه ولا نافونسيو في هاد العفسه؟ Non. Très bien. دوكا نروحو لل thalle. Donc la plupart تاع les algues، la majorité تاع les algues، هانيك كاتبتها هنا باللي la plupart تاع les algues عندهم un appareil végétatif اللي جاية على شكل thalle. اللي جاية على شكل وشنو؟ جاية على شكل thalle. Donc l'appareil végétatif، شفاو على كيما نقولوا شفاو عليها، l'appareil végétatif تاع la plupart ياك تاع les algues تاعك c'est un thalle. Donc après le thalle تاعك راهو رايح ينقسم، قادر يكون un protothalle، يعني un thalle بدائي اللي يكون ramifié. نقولوا له هاوليك un protothalle، un thalle اللي راهو رايح يكون ramifié متشعب، وراهو رايحة تكون الورقة تاعو élargie، جاية هكا واسعة و élargie. Donc نقولوا عليه protothalle. C'est واش راكو تشوفوا لهنايا الشكل هذا. Par contre ال cladome ديالك، c'est bon، ال cladome c'est un thalle اللي راهو رايح يكون ramifié، بصح la ramification ديالو راهي رايحة تكون عندها un axe de croissance، donc عندها اتجاه نمو. هذه هي la différence. وحده البارح بوزات لي une question، bon ما باليش الا راهي هنايا ولا لا لا، جات ليا ال privé قالت لي: بصح انا كيفاش نفرق في les espèces بين ال protothalle وبين ال cladome، يعني ما بين les deux types تاع ال thalle تاعك عند les algues؟ تفرقي tout simplement هي انه في ال protothalle la feuille تاعك elle est complète ومتشعبه وعريضه جاية هكا. Par contre ال cladome راهو عنده un axe، c'est bon، يعني عنده اتجاه في النمو. تلفت لكم كامل؟ لصقوا كل espèce ب la morphologie تاعها ولا ب le thalle تاعها كيفاش داير. Jamais ما راهم رايحين يخرجوا لكم على هاد ثلاثة les espèces اللي راكم تشوفوا فيهم لهنا، jamais. C'est bon, très bien. ما كانش عندكم الوقت باش تحفظوا، tout simplement حفظوا هادي، موراها روحوا directement حفظوا اسماوات les espèces، موراها directement حفظوا هادو، ياك؟ موراها directement حفظوا غير هاد الكلمه، يعني الكلمة المتعلقة ب chaque، الكلمة المتعلقة ب chaque espèce. Après هبطوا لهنايا الهدية à apprendre. Donc هنا راكم رايحين تلقاو le résumé تاع كامل واش كنت نهضر مقبلات على شكل جمل مفيده. Les algues عندهم un appareil végétatif جاية على شكل thalle، ياك؟ Les algues هما يكونوا diversifiées sur le plan morphologique، يعني عندهم بزاف les morphologies. Bien sûr عندك le protothalle وال cladome. و il existe في les algues deux lignées، يعني كاين عندك زوج شعب ولا كيفاش يقولوا لهم، زوج كيفاش نقولوا، زوج خطوط تاع الشجرة تاع العائلة تاعهم، هي la lignée brune و la lignée verte. Donc راكو رايحين تلقاو des algues بالعربية اللي اسمهم الاعشاب البحرية ولا الطحالب البحريه، كاين اللي تلقاوهم brunes marron وكاين اللي تلقاوهم vertes. C'est bon. وعندك l'appareil végétatif تاع ال thalle تاعك عند les algues، c'est bon رانا عاودناها وهضرناها بزاف، باللي تقدر تكون cladome تقدر تكون protothalle. اللي راهو تلفتلو واش كنت نهضر دوكا يكفي في les algues. Bien sûr ما يجيش واحد يشوف l'enregistrement ولا راهو معايا دوكا عنده الوقت مقبل ويشوف هادية ويقول لك انا نحفظ هذه ونروح. هذه c'est une révision تاع الدقيقة الاخرى تاع البنادم المبحر ولا تاع البنادم اللي على بالو كلش ويحتاج غير النقاط الاساسية. Donc واحد بدا من الاول لازم يشوف عليه ال détail، لازم يشوف ال détail ولازم يشوف كيما نقولوا ال prof يحقق في كل كلمه، يحقق في كل حاجه، parce que هو هذايا اللي بدا من قبل راهو ي viser la note complète، واللي راهو ي réviser الدقيقة الاخرى راهو ي viser المهم يسلك روحو. وانا نعطي لكم في les informations اللي تسلكوا بهم روحكم، المهم ما تدوش zéro، المهم تسلكوا TP تاعكم وانتوما وزهركم ودرجة الصعوبة تاع l'examen تاعكم. ماشي دوكا تشوف لي هاد la vidéo الدقيقة الاخرى من بعد تروح تجوز l'interro تاعك ما تقول لك هذا واش عطات لنا ما ولا هذا واش مدت لنا ولا انا تبعت سهام وما كيما نقولوا ما واسيتش ولا ما جبتش ولا ما حفظتش. Non s'il vous plaît، كيما نقولوا كونوا عاقلين. Même اذا طاحت في يدك هاد la vidéo وانت راك قبل l'examen بشحال، روح réviser le détail. هذا c'est un résumé، وال résumé toujours لازم يكون خفيف ظريف. سمحوا لي اللي راكم معايا في ال live، على بالي بلي نطول عليكم بهاد الهضرة، mais الله غالب لازم نقولها باش ما تتعفسلهمش les étudiants اللي راهم يشوفوا في l'enregistrement. دوكا نروحوا la reproduction. صح، شكون اللي راهو شافي؟ De toute façon عندي une question موراها عليها، على هاد كيف واش تقدروا لخصوا لي la reproduction تاع les algues. Bien sûr هاد le cas c'est les algues brunes اللي قريتوها في TP. لخصوا لي اسم la reproduction في كلمة. هاي قولوا لي s'il vous plaît، كم معايا تبحرتوا les algues واش يقدروا يديروا comme reproduction ولا وشنو هي اسم la reproduction تاعهم واش يديروا؟ درنا في zoologie déjà les reproductions واش يقدروا يكونوا؟ تكاثر، انواع التكاثر يا سيدي وشنو هما؟ Sexuée. Sexuée, asexuée. عاودي لي. Oui très bien. معناتها تقدروا تلخصوا كيقولوا لكم le type تاع ال reproduction نخدموا هكا. النبتة تاعك واش راهي دير لك؟ دير لك reproduction sexuée asexuée كيفاش؟ واش تقدروا تقولوا على les algues؟ Déjà وقتاش نقولوا sexuée وقتاش نقولوا asexuée؟ هاي قولوا لي تشوفوا، normalement حاجة سهلة تعرفوها. Sexuée يكون le sexe femelle و sexe mâle، و asexuée يكون انقسام تاع الخلية. Très bien. كي نقولوا sexe mâle و femelle واش حاب يقول؟ Les gamètes. Très bien. نهار تكون une reproduction sexuée معناتها عندك une production تاع les gamètes، معناتها نبته، حيوان، انسان، n'importe quelle espèce تكون عندك باش تقول باللي عندها reproduction sexuée ولا asexuée لازم تشوف est-ce que كاين gamètes ولا لا. لا الا صبت باللي هاد النبتة ولا هاد l'espèce راهي تتعامل ب les gamètes، donc راهي دير لك une reproduction sexuée. ولا لقيتها تتعامل ب des cellules hors les gamètes، ça veut dire c'est une ولا عندها une reproduction asexuée. صح. دوكا le cas اللي راهو عندنا واش يديروا les algues؟ Reproduction sexuée ولا asexuée؟ نتوما واش تظنوا؟ Sexuée. Asexuée. علاش قلتو sexuée علاش asexuée؟ فيها les gamètes، gaméto Les gamètes واسمهم gamétocyste mâle و gamétocyste femelle. Oui زيدو Les spores. L'oosphère. أعطوني إجابة واضحة. Sporozoïte, l'oosphère. أعطوني إجابة واضحة s'il vous plaît. Gamétocyste femelle, c'est l'oosphère. و gamétocyste mâle, c'est l'anthérozoïde. Très bien. دوكا هذه إجابة واضحة، بصح ماشي la question تاعي. قالت لكم باللي عندكم ال gamétocyste femelle هي اللي فيها داخل l'oosphère، وعندكم ال gamétocyste mâle اللي فيها داخل l'anthérozoïde. هادوما c'est les organes تاع la reproduction، بحيث ال gamétocyste اللي هي عبارة عن كيس. Bon كي نقولوا gamétocyste femelle c'est عبارة عن كيس، وهذاك الكيس لداخل يرفد لك l'oosphère اللي هي la cellule اللي دير لك كيما نقولوا اللي دير لك le côté ولا اللي تعطيك le côté femelle تاع la reproduction ياك. وال gamétocyste mâle اللي هي داخلها راكم رايحين تلقاو l'anthérozoïde اللي هو le côté mâle تاع la reproduction. C'est bon صح. هاد les organes هادوما اللي هما ال gamétocystes، c'est bon، les organes هادوما اللي هما ال gamétocystes que ce soit ال mâle ولا ال femelle راكو رايحين تلقاوهم داخل des petites cryptes، ça veut dire des petits sacs، تقدروا تقولوا بنيات هكايا اللي راهم رايحين يكونوا في ال cladome. Tant que راكو هنايا رانا نقراو على Cystoseira sp ياك، بحيث كي تبدا لك la reproduction واش رانا رايحين نصيبو ولا واش رانا رايحين نشوفو؟ رانا رايحين نشوفو que هاد البلايص راهم رايحين ينتفخوا. Donc اصلا انايا كي درت لكم الوسمو تاعكم، كي درت لكم الرسمة تاعكم، قلت لكم باللي voilà هاي ليك النبتة تاع الصح، هذه النبتة تاع الصح، هذه هي كيما نقولوا ال zoom تاعها، وهذا c'est الرسمة. هاد ال parties اللي راهم لهنا s'il vous plaît هما اللي راهم رايحين يتنفخوا. Bien sûr الا كنا عند le côté mâle رانا رايحين نلقاو لداخل في هاد البلاصة اللي صرالها un renflement، راكو رايحين تلقاو واسمهم les anthérozoïdes، ولا كنا في ال femelle راكو رايحين تلقاو l'oosphère ياك. و bien sûr هاملي كيفاش دايرين. راكو معايا؟ Oui. Très bien. Bon, les champignons ما نديروهمش، les champignons ما نديروهمش، نروحو normalement حتى لهنا. هذا واش تسحقوا، هذا واش تسحقوا. تقدر تكتب ال schéma؟ Ça dépend، والله ما نقدر نكذب عليك. مادام حنايا la prof تاعنا على insister بزاف على la morphologie تاع chaque espèce، درنا 3 espèces، على insister على morphologie و chlorophylle، كل وحده على كلوروفيل تاعها. Très bien، هذه c'est une remarque كيما نقولوا من ذهب. قالت لكم باللي ال prof تاعهم insistat بزاف على la morphologie تاعهم، و insistat بزاف على شغل est-ce que كاين فيها كلوروفيل ولا ما فيهاش كلوروفيل. علاش؟ Parce que les algues عندهم chlorophylle de type a، قادر طيح لكم عليها. Les algues واش عندهم كلوروفيل؟ شفاو الكلوروفيل هو انواع الكلوروفيل، وشنو هي؟ الصبغه اللونيه، ياك الصبغه اللونيه اللي تكون عند النباتات. Donc هذه c'est une remarque. شتو علاش نقول لكم interagis معايا، يعطوني des infos، parce que capable كلمة تقولوها قادر طيح les étudiants واحد اخرين دوك هكا غدوه، وكان نقول لكم واش من نوع الكلوروفيل اللي عند les algues capable تغلطوا. Mais هاد la remarque تكتب chlorophylle a تدي نص نقطة ولا 0.25 راك سلكت بها حاجة. Merci beaucoup، يعطيك الصحة. دوكا هكا كملنا مع les champignons. استغفر الله، ما نديروش les champignons، كملنا مع les algues ياك. راكم معايا؟ تبحرتوا؟ عندكم question؟ ما عندكمش question؟ S'il vous plaît تفاعلوا معي. انا معاك. Très bien، très très bien. دوكا نروحو les bryophytes. Les bryophytes bien sûr bien معاهم les ptéridophytes. عندك deux كيفاش نقولوا، عندك زوج واسمهم، عندك زوج تاع les embranchements. La partie الاولى les bryophytes، deuxième les ptéridophytes. Est-ce que درتوهم في زوج ولا درتو وحده فيهم ولا؟ للزوج درناهم. Très bien. Très bien. عندك les bryophytes هما اللي نبداو بهم، هما الاولين. Bien sûr رانا رايحين نهضروا على sensu stricto، يعني بصفة خاصه، ماشي sensu lato بصفة عامه. Donc نهضروا على les bryophytes sensu stricto. هما عبارة عن نباتات يعيشوا في الارض، ils sont de petite taille، donc صغار، c'est bon. راهم رايحين يعيشوا ف l'eau ولا في les milieux externes، ولا رايحين تلقاو شوية الحالة مشمخه. زيد واش عندك تانيك؟ راح نعطيكم غير l'essentiel. قال لكم باللي يعيشوا هاد les bryophytes يعيشوا في les sites ombragés، ça veut dire يعيشوا في الاماكن الظليه، ولا حتى نطلقوا عليهم اسم النباتات الظليه اللي يكونوا humides، يعني منديين ومشمخين. زيد واش عندك؟ قال لك généralement certains راهم رايحين يتسلقوا ويكونوا على les murs، على les roches، على الجذوع تاع الشجر، et cetera et cetera. Donc صبروا تشوفوا الا لقيت. Voilà هامليك راكو رايحين تلقاوهم عندهم اسم كيما نقولوا النباتات هذوك كيما نقولوا الخضوره اللي تلقاوهم. شتو الغمله اللي تنوض في الحيط يا اخي؟ Par exemple كي يكون عندكم حيط فيه l'humidité والدنيا تنوض فيه واحد العفسة هكا خضراء، eh ben هذاك الحشيش الخضر bien sûr تلقاوه فوق الحيوط، تلقاوه فوق الحجار، تلقاوه فوق الجذوع تاع الاشجار، et cetera. Donc هذوك هما les bryophytes. نديرو la position تاع les bryophytes s'il vous plaît. واحد فاتح الميكرو تاعو s'il vous plaît، كوبيوه الله يعيشكم. Très bien merci. دوكا عندنا ال position تاع les bryophytes. واش لازم تعرفوا؟ لازم تعرفوا باللي les plantes بصفة عامة راهم رايحين ينقسموا لثلاثة انواع. هاد la classification راهي قادرة، ولا هذا التصنيف راهو قادر رايح يتبدل، لا يقدر يتبدل على حسب شغل la classification، على حسب واش من critère de classification اعتمدت. C'est bon؟ Très bien. عندك les spermaphytes، les bryophytes et les ptéridophytes. Donc les plantes قسمناهم على حساب كيما نقولوا على حساب la morphologie تاعهم، على حساب الشكل تاعهم. قسمناهم لثلاثة مجموعات. Les spermaphytes سميناهم les plantes à graines، نباتات ذات البذور. Les bryophytes سميناهم les plantes ولا les mousses، الرخويات ولا شغل الرغوات. Bon هذا c'est un terme ما بيناتنا باش تشفاو برك، mais هو ماشي صحيح. نقولوا لهم les bryophytes، نقولوا لهم les mousses. عندك les ptéridophytes، ce sont les plantes vasculaires ولا النباتات اللي فيها des vaisseaux كيما ال xylème وال phloème وانواعه، اللي راهم رايحين ينقلوا فيهم النسغ الناقص والنسغ الكامل. Les spermaphytes راهم رايحين ينقسموا les gymnospermes et les angiospermes. Les angiospermes عندك monocotylédones و dicotylédones. Les gymnospermes عندك les cycadophytes et les coniférophytes. Les bryophytes ما نهضروش بزاف، و les ptéridophytes ما نهضروش بزاف على les sous-embranchements ديالهم parce que c'est du détail. Est-ce que حتى لهنا راكم معايا؟ Oui. Très bien très bien. حاجة واحدة اخرى لازم تعرفوا باللي مور ما قرينا على l'appareil ولا l'arbre اللي نسميوها هنايا l'arbre phylogénétique تاع les تاع اسمهم تاع les bryophytes تاعنا. Deuxième des choses رانا رايحين نشوفوا la morphologie تاع هذا النبتة. راهي قالت لكم الطفلة باللي ال prof تاعهم insist ات بزاف على la morphologie تاع chaque espèce. كيما كنا نقراو باللي les algues ce sont des thalles، l'appareil végétatif تاعهم هي عبارة عن thalle، و l'appareil végétatif هي عبارة bien sûr كي نكونوا في thalle selon les espèces راهي رايحة تكون protothalle ولا cladode. في ال cas تاع les bryophytes ou les ptéridophytes، bon bien sûr رانا في les bryophytes، راكو رايحين تلقاو que les bryophytes تاعك راكو les bryophytes تاعك عندهم l'appareil végétatif تاعهم راهي رايحة تكون على شكل زوج كيما نقولوا زوج les parties. عندك la partie التحتانيه اللي راكو تشوفوا فيها لهنايا، c'est la partie اللي نسقيو لها ال gamétophyte. علاش سميناها gamétophyte؟ هي تقريبا نبته تقريبا مستقلة بحد ذاتها اللي ت produisi لك des gamètes. Les gamètes يتحدوا ويتلاقاو في هاد البلاصة اللي يديروا لك un zygote ولا embryon اللي يكبر. فوق ال gamétophyte ويخلق لك فوقه un sporophyte اللي هو تقريبا نبته واحدة اخرى. هما généralement ce sont deux générations، زوج تاع الاجيال، وحده تنمو فوق الاخرى. Les bryophytes هكا دايرين، وهما en général c'est une espèce وحده، هذه كامل c'est une espèce وحده، ماشي هذه génération وهذه génération، لا لا، هما كامل نبته وحده فيها la partie التحتانيه c'est ال gamétophyte اللي تبرودويزي لك، ولا la première génération اللي تبرودويزي لك les gamètes، وعندك la deuxième génération اللي راهي رايحة تبرودويزي لك des spores. C'est bon، la deuxième génération اللي تبرودويزي لك des spores. شوفوا واش كتبوا لكم هنا، هادو c'est les mousses. La mousse هاوليك la morphologie تاعها كيفاش دايرة، تنقسم لزوج. La partie التحتانيه نسقيو لها ال gamétophyte، راني رسمتها لكم لهنا. C'est bon، ال gamétophyte من واش تتكون؟ تتكون هايليك من feuille و tige و rhizoïde. Donc la partie هذه تاع ال gamétophyte c'est une partie اللي فيها tige و feuille و racine، et donc l'appareil végétatif تاعها c'est cormus بصح incomplet. علاش؟ Parce que les racines ce sont des racines ماشي complets، ياك معناتها ماشي متطورين، هما عبارة عن ماشي عن جذور كبيرة وانما جذيرات صغار، نقولوا لهم des rhizoïdes. Après فوق ال gamétophyte تخلق لك une deuxième génération اللي هي sporophyte، تتكون من seta يعني هاد الساق تاعها، la capsule اللي هي هذه، و bien sûr عندك واحد l'opercula ولا l'opercule اللي جاي الفوقا، c'est كلي شابونه هكا تتنحى باش منها اللي يخرجوا les spores. Est-ce que لهنايا فهمتوني؟ Bien sûr هنايا رانا خدينا l'exemple تاع ال Bryum sp، c'est une espèce. Oui تفضلي. Madame، le cycle نقولو cycle digénétique، est-ce que haplo-diploïde ou bien diplo-haploïde؟ Voilà، haplo-diploïde ولا diplo-haploïde، c'est la même chose. D'accord madame. C'est bon، كاين اللي فهم كاين اللي ما فهمش، posez les questions s'il vous plaît. كي نسقسيكم عطوني اجابه كاملة s'il vous plaît. L'appareil végétatif تاع les thalles كيفاش دايرة؟ هاي. Vous pouvez répéter madame؟ وشنو هي l'appareil végétatif؟ اعطيني le type de l'appareil végétatif تاع les algues. C'est un thallophyte. Thallophyte. Très bien. L'appareil végétatif تاع les algues c'est thalle. اعطوني les types، كل espèce عندها type. Cladome و protothalle و cladome. Très bien. دوكا نقولوا selon les espèces راهي رايحة تكون عندك يا اما cladome يا اما protothalle. دوكا نروحوا لحاجة واحدة اخرى، دوكا نروحوا les bryophytes. قلنا les bryophytes هما les mousses، ياك les mousses l'appareil végétatif تاعهم كيفاش دايرة؟ Cormus incomplet. Très bien، c'est un cormus incomplet. بصح واش من génération ال cormus incomplet هذا؟ La première génération. Très bien. Donc عندك la première génération تاع ال gamétophyte عندها un cormus incomplet، ومن بعدك فوقها تنوض la deuxième génération اللي هي sporophyte. Donc الجسم تاع la mousse ولا ال mousse تاعك ولا ال bryophyte تاعك فيه deux générations، كلي زوج نباتات فوق بعضاهم يكونوا لك ال bryophyte تاعك. راكم معايا؟ Oui madame. Très bien، très bien. هاي لك la morphologie.